يابا السلام عليكم. سؤال واللي جاوبه راح يربح هذا الجالكسي. ماشي؟ موافقين؟ موافقين؟ 1 2 3 4 و5. حلو؟ 1 2 3 4 5. يا منكم يقدر يعرف منو السني ومنو الشيعي ومنو الكردي ومنو العربي ومنو المسيحي؟ 1 2 3 4 5. اللي جاوب فوقوا بالله هذا جالكسي. هاي الاجابة راح نسمعها. يعني 15. 15. شنو 15؟ 15 واحد. ما اعرف ايش يعني ما افتهم ايش. انتوا 5 مو؟ احنا 5. انتوا 5. اجي يمك اجي يمك. انتوا شيعي وسني بعد؟ سني شيعي وكردي وعربي ومسيحي. مسيحي 5 25. 1 2 3 4 5. 5 سني 5 شيعي 5 كردي. لا من بيناتهم طلع تقدر تميز بين تسمحوا لي يعني ما راح تقدر تميز. خسرت. لا بالعكس ربحت. احنا القلوب اخوه نظيفة، احنا ضد الطائفية، ماكو بيننا سني، ماكو بيننا اي واحد شيعي، كلنا عراقيين. اتشرف طبعا كل عراقي اسماء كانت.